D1FM 91.2. يا عايشة، شوفوها مبسطها كليمة وقديش في تأثيرها عظيمة. شكرا، أربع حروف يمحيو من القلوب الخوف، محليها كتودوا بيهم لي يعمل فيكم معروف. يعطيك الصحة، دعيوة خير تهون بيها كل عصير، تصنع راحة للي حير. صباح الخير، الدرب تنير، مسهلها كي بيها تصبح، تخلي القلب كل وردة بالحب يتفتح. وشوفوها كيفش تكون كي ترافقها تبسيمة، تعطي للتصبيح القيمة. نحبك كلمة كيف النغمة، تبني أمال وتصنع حلمة، تصنع طاقة ما كيفهاش، تخلي مولاها يتحدى والمصاعب ما يشوفهاش. الكلمة اللي تكسر حيوت، تحيي القلب اللي يشوف الموت، وري للغارق شطوط وتعلي الصوت اللي كان مكبوت. محليك تخلي الزين اللي مخبي يظهر، والنور اللي يشوفه يبهر، تصنع ضحكة تمحي دمعة تشعل في القلب المجروح، مليون شمعة وشمعة. دعوة خير في نهاير جمعة، أحلى ما فما من سمعة، تزهر روح تخليها بالإيمان تفوح، تمسح كل ما فما لام، وترجع الأمل في الأحلام. تخلينا ببركة هالدعوات نشوفوا الباهي من الحياة. يا مزيانة ويا مزيان، يا فنانة ويا فنان، يا عسل ويا خير من الكل، يا صاحبي اللي منك منمل، يلي وديتني بخديمة ويلي رجعت لي لحياة القيمة، يلي حتى تقولي شوية واللي عملته حاجة عادية، يعيشك والله عالم زي. أي قولهم ما تخبيهم، ودبيهم واعطيهم، أحكي وخليهم هدية، الكل من ودك بمزية، قضية كبيرة ولا صغيرة هي. اهدي لقلوبهم ورود، خليك معاهم ودود، قلهم ويزم البرود، قولها وعيد كلمة الخير وزيد، وشوفها قديش تفيد. جرب شوف قديش تقرب، قديش السعادة تجيب، وقديش الكئيبة تهرب. قولها كلمة الخير، قول وعلم بها الغير كيفاش المحبة تصير، علم بها معنى الفرحة، خلي الناس تنسيها السرحة، خلي الأخلاق ترجع فيهم ويتفكروا تربية والديهم. قولها وعلم صغارك هالعادة، عدي للأجيال اللي فادة، خلي قلبك تمك بيه، وقولها كلمة الخير.